واخا. صاحبي، ما نبغيكش. دابا واخا، دابا انت واخا، لا غتفاهموا نتفاهموا، واخا. دابا انا خرجت النهار الاول هضرت على التبييض، l'objectif ديالي كان هو نوصل رسالة للسلطات. السلطات وصلتهم الامر، النيابة العامة تخدموا لها ست شكايات، TikTokers ديال المغرب كامل هضروا على الموضوع، النيابة العامة فتحت التحقيق، المخابرات المغربية مراقبة الحسابات المشبوهه. شنو بقى الدور؟ ها انت شوف، اسمع الشكاية شنو فيها: الى السيد الوكيل العام. ما تقلقش، ما تقلقش، ما تقلقش. سير، نتقلق منك؟ انا ما كنعرفكش اصلا، كاع ما كنتسوق لك انت. هو اللي مسلكين. انا كاع ما كنتسوق لك باش نعرفك تنفيقكش من النعاس. رجعتي صغيور، والله العظيم، والله الا رجعتي صغيور. يا صاحبي، دابا شوف، دابا ما تكثرش معايا الهضرة، ما تهضرش معايا. عمر. صافي، ماشي مشكل. بلا ما تهضر معايا. الله يحفظك. الحسد اللي كيدوي بنادم. ها هو تضرب ليها، تضرب 2 المليون دابا على راس بنادم دابا انا وياك وصح. بجد الله، بجد الله، دابا 2 المليون، بجد الله. شي حاجة اخرى بجد. 2 المليون تاخذ نص نص انت وهذا. انا والله تنعشر عادي. نوجد راسي، شكرا. لا لا، والله تنعشر والله. ودانس هشام، كنا معاه حنا اصحاب هشام. تنعشر انا والله. اخونا هشام. باينه. والله الدري تنعشر، الا ما عشرتش راني مسخوط الوالدين، ما يسهلش عليا الله مزيان. انا تنعشر، انا داير هكا. كنا غادي نعشروا. كنربح في côté foot، تربح 1500 ولا 1000 اورو، كنعشر منها انا. حنايا راه خويا الريف قنيطري، حنا راه خويا راه انت راسك كبير، ما غتفهمش قدنا في القمر، غتولي واعر معنا ملي غتجي تعطينا مليون مليون، حتى حنا ما نقبلوش ب 400 K، مليون مليون الواحد. سير اصاحبي، زعما 400 K، انا راه جا بان دعم، شنو نقول؟ عطيني مليون. نهضر مع السيد دابا، انا شقرب تقول حنا ما نقبلوش ب 400. خويا انت خويا القرعة. وما خو حد انايا، انت منافق من خوك انا، سير. ما طلعش. خصني الريكوردات من الصباح وانتم كتجلدوها بعدا. انا وهو وهذا من الصباح وما يجلدوها، راه ال record. لا حول ولا قوة الا بالله، حنا ما كناش كنهضروا فيه. انا راه كيوصلني كلشي انايا. الجزائري هاي بيتوسوس لي عاوتاني، ها وانت غنجيب معايا السطح خويا. المهم حنا راه عقول غادي تنتمي لينا وغادي نوليو معاك مزيانين، حنا نعطوك ماتشات مزيانين ناضين. والله ما كاين اللي تيفهم الكره قدي، بالله العلي العظيم، يا ونحلف وحق الله حتى غنجيبو لك شي فراقي واعرين. سير اسال كنلعب على فراقي. والله راه العام كامل. هذيك من الصحراء. والله ما كاين 10 المليون الواحد، فهمتيني؟ خوام. حنا تدريس الدريه اللي تبعت عليها العالم. مليون الواحد، مليون الواحد، حنا والله لا. راه هذا هو المشكل، ما تخرج شي والو، هذا هو المشكل. شي كنت 10 مليون راه مزيان، المشكل تاع الله. سيري. دابا اجي دابا شنو المشكل اللي عندك؟ الله يسهل عليك مهدي، شنو المشكل اللي ضارك دابا انت؟ لا ماشي مشكل ضارني، بالعكس. واخا، شنو المشكل اللي ضارك؟ مزيان. دابا لنفترض هو ديك الهضرة نقولوا قالها عليا. دابا معلم. علاش فاش سولتي؟ انا نشرح لك، انا نشرح لك. دابا انت ملي فتحتي الحوار مزيان، هذه حاجة زوينة. دابا انت كنتي غادي على واحد المبدا وانت معروف عليك يا هشام. ولكن انا ما هضرتش عليه هو. اسمع. حنا ما هضرناش عليها، هو تا ديك النهار حنا هضرنا على شريفين وخي. ماشي ما سميتيش، ولكن قصدتي، راه كاين الفرق. واش دابا لا ما قصدتوش اصاحبي، راه هو فيكو قبل منها. وبنادم راه تيذكي، راه ماشي بنادم راه تيتفرج فيك، بنادم majeur vacciné، ماشي بنادم صغير وراه صاحبي. الله يهديك اصاحبي. والله ما هضرتش عليه انا هو. ما هضرتيش عليه، ولكن قصدتي واحد النوع. اسمعني، قصدتي واحد النوع باش يجيو يشوفوني، واحد النوع جوج من حقك. ماشي دابا انا نقول ما يجيو يشوفوني، انا ال live ديالي طالع بهم ولا بلا بهم، واش من نيتك؟ انا راه ماشي ديك النوع اللي كيطلع له ال live بالدعم، انا راه كيطلع لي. واش هشام، واش كتستحمرنا حنا ولا كتستحمر اللي كيتفرجوا فيك باش نفهموا؟ حيت كتستحمرك انت، شكون تسوقت عليك اصاحبي؟ كتبين اصاحبي، كتبين على الهضرة ديالي معقولة اصاحبي. دابا انا نقول لك شنو وقع لك. دابا انت ملي شفتي هذيك الفئة بان كاين تما ترشريش par rapport عليك، انت قلتي شنو؟ انا هاد خوتنا هادو هما كيضربوا مزيان، انا ما كنشد والو، اجي ندير ال contraire وندوي عليهم، صافي من الاخر. هذا هو الفيلم. ولكن انا ما دويت على حتى شي واحد. ما دويتيش عليهم، ولكن قصدتي هذوك اللي كيدعموا باش يجيو يطلعوا. لا ما قصدت حتى شي واحد. عندك شراوك 2 المليون، خسرتي النزال، صافي، هذا هو الفيلم. وها هما. شكون شراني؟ شكون شراني؟ تتخور مع راسك. هشام ماشي انا. كيفاش شراني؟ كيفاش شراني؟ كيفاش ما فهمتش تشراني؟ ما فهمتش، وانا ما هضرتش عليه باش يشريني، واش كتفهم ولا ما تتفهمش؟ واخا ندوزو كذا coïncidence. دابا مع ضرب لك طن طن طن، طفيتي ال live ومشيتي، هذيك حتى هي coïncidence. موالف. شنو بغيتيني ندير انايا؟ شنو بغيتيني انايا؟ صافي، شنو انايا بغيتيني نبقى ندير احكام صرخ كيما كيدير؟ دابا انت فكر مع راسك. لا لا لا، اسمعني، دابا هضرتي كنسمعك، فاش نهضر نسمعوك، حتى حنا نسمعوك، سير تفضل. واخا، انت يا عباد الله كتجيهم 30 مليون 40 مليون في النهار. مزيانه. وكيبقى داير جوات كيدوشوا في الزناقه ويطلصوا الخرا في وجههم. معاك. علاش؟ هذا دليل على انهم كيديو 10% من ديك السكورات. انا جاتني هي الدرياس، ديت الله مشيت نعس بحالي، علاش نبقى جالس معوج ظهري انايا؟ يعني دابا كتقول واحد القضية بانك انت جاي داخل غير commercial، ما جايش على les fans ديالك. راه commercial، ما شنو داخل هنايا؟ داخل نشطح، داخل ندبر على راسي، شنو داخل ندير؟ ولا والناس اللي كيتفرجوا فيك، يعني دابا المصداقية ما بقاش، دابا المصداقية يعني ولاش داخلين؟ علاش ما كاينش؟ هذه راه مصداقيه، الصراحه. كنقول لا، دابا شوف، لا. وراه هذه هي الصراحه. الكذوب، النفاق هو لغة الخشب. بقى نقول لا، انا داخل. انا نشدك، صافي اخويا، صافي، كاين اقول. شنو بغيتيني نكذب؟ نقول عباد الله لا، انا ما داخلش على الفلوس، عباد الله، داخل حيت كنبغيكم حبا في الله. راه اي واحد دخل كيدبر على راسو في التيك توك، علاش دخل كيدير هنا؟ انتم مغزل كيف ما كيقولوا. محمد. وراه حتى حنا ومغزل، ايوا. حتى حنا. انت خرجتي لا نيشان هشام، خرجتي لا نيشان، قلت انت قلتها فمك، قلت انا داخل commercial، داخل باغي ميمي. اه، commercial، باغي الدعم. على صافي، هذوك اللي كيتفرجوا فيك هما غيفهموا، انا ما نقولش. راه باغي الدعم، ايوا علاش حتى ال views سبعتيني عليها؟ حتى ال views سبعتيني. لا لا، حاشا حاشا، لا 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 لا. تا دابا حتى ال views ما حملتيناش. لا صاحبي، عشان نتبعك. صافي اخوتي، ما تبقاوش تفرجوا فيا، انا راه commercial انايا. انا خاصني نقول لا، انايا امير بجلبابي، انايا ما عندي ما ندير بالفلوس. انايا انا راه دخلنا السوشيال ميديا كانت صحراء قاحله، ما كان فيها، كان فيها الكاكتيس وكلب عور، وكنا فيها سنوات ضوئيه. فاش ضرب 20 عام وديك الساعة بقى مشى ديك الشغف ديال السوشيال ميديا، ما خاصو يدبر على راسو. 20 عام زكيطه في هاد السوشيال ميديا هادي. ولكن دابا واحد القضية خي مهدي، شكون غيبقى يتيقك دابا ملي؟ شكون غيبقى يتيقك؟ تايقين في عباد الله، عندي مصداقيه. والله ما يبقاو يتيقوا فيك بالرب. العالي. دابا انت باغي تسوق لعباد الله ديك اللعيبة ديال. لا، اقسم لك بالله ما غيبقاو يتيقوا فيك بالرب العالي الجليل. صاحبي صاحبي. واش خبرك واحد القضيه؟ نزيد واحد المعلومه، نزيد واحد المعلومه. يتيق يتيق، اللي بغاش يتيق يمشي يتقوى. يعني نزيدك واحد المعلومه. شتي انت ملي دويتي على التبييض، من انا دويت على التبييض، انا ملي دويت على التبييض دويت على التبييض، ولكن صاحبي راه واحد version باش دغيا عاود شي. لا صاحبي، لا. وراه ما هضرش انا هذاك السيد ما عنديش معاه مشكل اصاحبي باش تهضر. واخا. وداك السيد بحال انا هضرت عليه وجا شراني. لا، ما دويتيش عليه، راه عرفتك ما دويتيش، ولكن تيقاصد المغزى اللي كنتي قاصدهم راه جاو عندك. انا ما كنتش قاصده هو كاع، انا ما كنتش، ما كانش هو اصلا، وهو راه هو يلاه جا هاد السيمانة هادي، هو ما كانش بشحال هادي اصاحبي. يلا قلتي كان كيضرب، يلا قلتي كان كيضرب عندي. اه، يلا هاد السيمانة اللي جا فيها هو راه طلع ال live، هو راه طلع ال live في 10 ايام اصاحبي. هو ما كانش اصاحبي، خاصك تعرف هو راه كاع ما كان اصاحبي. الله يسهلك اخي، والله. ما خويا الله يرحمه، ديش هذا الحق، واش هذا الريفينو كان عمرك شي كيضرب؟ ما كانش هو، ما الصراحة ما كان. ما كانش اصاحبي، هو ما كانش اصاحبي. اودي اللي كان. لا لا لا. كان اودي external كاين. كان اودي و external وهما اللي كانوا صراحه. اي. هو ما كانش اصاحبي، هو يلاه. ولكن هو كان كيضرب الشكل، هو كان كيتوقع. يلاه دابا يلاه. 10 ايام كنضربوا في هذاك الفيديو، هذاك الفيديو بصح قديم ديال حداه ديما، هذا كانت عنده يلاه level شي 32 بحال هكا، كان تيدعم الشكح بصح شحال هذا. ولكن عاد صاحبي راه غير في هاد 15 يوم. البطوله. تسمع، ما طلعش عليك، واش شادين القهاوي؟ ما طلعش. جالس حداه وكيدعموا دار فيديو، كان جالس. انا كانوا شادين في القهاوي. ما كانش عنده level. هو ما كانش صاحبي، هو ما كانش. هو اخبارك، انا شوف اخبارك، انا كان كيدخل عندي ما كيدعمني ما والو، كيبان يدخل كاع ما. كان عنده level 31 ومع 30، عاقل عليا. كان كيدخل عندي ما كنتش كنهضر معاه كاع بحال ايوا. انا راه 70000 واحد، 70000 واحد عنده ال level كيدخل عندي كاع ما كنديها فيه. انا كيدخل ما كنتسوقش ليه، هو راه دعم ودعم ودعم ودعم. اشوف، راه عمرنا، شوف، راه même انا عمري دخل level وهضرت معاه. تا الا جا كبر بينا، هذيك واجب عليك، كبر بك واجب عليك كبر بك، الا كبر بك الواحد واجب عليك تكبر. داكشي. الا ما كبرتيش. لا. فهمتيني؟ انا راه ما بقاش فيا، ما فهمتونيش، ما فهمتوش ال concept، ما فهمتينيش هذا القصه. الطريقه. لا صاحبي، ما نبغيكش. دابا واخا، دابا انت واخا، لا غتفاهموا نتفاهموا، واخا. دابا انا خرجت النهار الاول هضرت على التبييض، l'objectif ديالي كان هو نوصل رسالة للسلطات، السلطات وصلتهم الامر، النيابة العامة تقدموا لها ستة الشكايات، جمعية المجتمع المدني وجمعيات حقوقيه تقدموا بشكايات، الراي العام تحرك كامل، الصحافة المغرب كاملة هضرت على الموضوع، تيك توكرز ديال المغرب كامل هضروا على الموضوع، النيابة العامة فتحت التحقيق، المخابرات المغربية مراقبة الحسابات المشبوهه. شنو بقى الدور؟ شنو نزيد نهضر انا دابا؟ شنو بغيتي نزيد نقول؟ متفق معك بزياده، ما دويتيش راسك، ملي دويتي انت دوينا حنا، دوا مهدي، دوا خالد، دوينا كامل. ولكن راه مزيان مزيان. واش فهمتي هشام؟ انا راه ما كناتاكيكش، انا راه كاع ما كان. واش كتشوف les records هشام ولا ما كتشوفهمش؟ يهضروا ال commentaire. ماشي مشكل هذه. ماشي تحرك. انت اخي مهدي، انت شوف، انت هذه شكايه، ها. ها انت شوف، سمع الشكاية شنو فيها. الى السيد الوكيل العام للملك لدى ما محكمة طلعش النقض. على قتل علو حليه السبع. ديب دقيقه، الله يسهل عليك الديب. الى السيد الوكيل العام للملك لدى محكمة النقض، رئيس النيابة العامه. الموضوع: شكاية من اجل الاشتباه في تكوين شبكة اجراميه، النصب والاحتيال، الولوج غير المشروع الى انظمة المعالجة الالية للمعطيات وتبييض الاموال عبر منصة تيك توك. ها هي الشكاية الاولى. الشكاية الثانيه، تقدموا ستة الشكايات ولا 10 الشكايات اللي تقدموا، اكثر من خمسة الشكايات اللي تقدمات، ياك؟ الجمعيات قدموا الشكايات، يعني l'objectif ديالنا والرسالة ديالنا وصلت النيابة العامه، تفتح تحقيق. المخابرات المغربية كانت déjà مراقبة هذا الشيء، وزادوا دابا كيراقبوا الحسابات المشبوهه. النيابة العامة في راسها كلشي، القضاء عنده كلشي، المجتمع المدني هضر، الراي العام هضر، الصحافة هضرات. ايوا شنو غنزيدو نقول؟ شنو اخويا نبقى نقول انا؟ نحل live نبقى نقول تبييض تبييض تبييض؟ راه ما يمكنش. كيفاش عثمان انت هو معاكم في الزبي؟ مال عثمان؟ مال عثمان؟ ما بغاش يخشي لنا. مال عثمان مالو؟ عثمان قال لك هو معاهم. فاش؟ في دوك الشفاره ديال التبييض؟ اه. لا صاحبي عثمان. كاين فلوس، كاين الشرا. ما فهمت والله، ما فهمت. فلوس. لا واش، لا لا، بعيد. بالله عثمان اخر قولها لي، ما تخورني مع انا. حنا ضد الشفاره اللي تيبيضوا، الشفاره اللي كيبيضوا اللي خرجونا على الشباب. انا باقي تنقول، انا ما بدلتش رايي دابا والله. حنا راه ضد التبييض، علاش حنا؟ والله القاسم اللي بدلت. واش اخبارك؟ واش، اسمع اسمع ومهدي، واش اخبارك؟ انايا راني كنهضر كل نهار، كنهضر شويه، ما بقيتش دابا. هما خاصهم نبقى نطول 60، ما يمكنش اخويا مهدي نحرق راسي انا. انا براسي وعوج، ما يمكنش. دابا راه ماشي قضية الهضره. شوف ال message ديالك هشام هي وصل للناس، وصل. هو تسالت المهمة ديالي من ال message. لا، واش ما فهمتينيش يا هشام؟ الله يحفظك، ما كنهضرش لك على ال message وصل، كندوي لك الطريقة باش تقلبات عليك البردعه. اسمعني اخي، اسمعني اخي. الطريقة باش تقولبت هي اللي دابا بنادم، شتي بنادم، شوف شتي بنادم، يسمع بامي كيدير التبييض، يجي عندي يدعمني، غنقول له شكرا. عرفتي علاش؟ حيت انا ما دايرش اليد معاه انايا، حيت القانون ما كيعاقبكش على واحد جا دعمك كيدير التبييض، كيعاقبك على الشروع في الجريمه، يعني المشاركة والمساهمة في الجريمه. يعني يجي عندك واحد انت ك TikTokers ويقول لك شوف راه غنبقى ندعمك، غتاخذ النص، تاخذ 50%، غتعطيني. ولكن دابا ما عمرك تهضر على التبييض، عرفتي علاش؟ لان عطاوك، وهذوك اللي كتهضر لهم على التبييض راهم كاينين تاهم. لا، واخا يعطيني نهضر، واخا يعطيني نهضر، حيت لا ما عمرك تهضر، ما عمرك دابا غتبقى. علاش ما عمري نهضر؟ نهضر على التبييض. كاين تبييض في تيك توك، كاين تبييض في تيك توك، عباد الله كتبيض، كاين تبييض في تيك توك، عباد الله كتسرق les cartes. هذوك اللي جا دعمني هذا قمار، هذوك قمار، هذوك قصة واحدة اخرى. هذوك خاص تعرف اش كيديروا هذوك، code promo. هذوك كيشارجيو العباد الله، بحال دابا انت كتلعب ال 1xBet ولا كتلعب اي شركة القمر، جميع فهمني باش تعرف العلاقة منين جاية. كتعرف الشركات القمر كاملين تحت يديهم. بحال دابا انت باغي تشارجي مليون، كيشارجيو لك، كيديو معاك النسبه، ربحتي كياخذوا معاك النسبه، خسرتي كياخذوا النسبة من الشركات، كيضربوا الصرف الصحيح ديال القمر. طالع واكل، واكل طالع واكل. هادوك طالع واكل نازل واكل مع القمر وفين. وهادوك دابا بجوج بهم، ديك مونو والريفينو، partenaire، اكبر partenaire ديال شركة القمر في الشرق الاوسط وشمال افريقيا. راه هادشي ملي كتشوفوا نتوما هاد العاقه كتقول كيفاش، راه العاقه راه ماشي بالقمر اللي كيقمروا، راه العاقه هما 400 كون تجي تقول هادشي كل عليك مليون. اخا هشام، كون قلتي لنا كان كيصلي في جامع كبير بالناس. لا، واش انا هادشي اللي تنقول لك؟ لا، هادشي تنكتب الحقيقه. قمر دابا عليك كتقول الدراري الصغار قمروا دابا انت. ماشي بالقمر، واش خويا حسام؟ كيفاش ماشي بالقمر؟ هشام، انت قلتي لنا اكبر شركة في الشرق. لا، ما دواش على هو دوا منين كيجيبوا المصدر ديال الفلوس، المصدر ديال الفلوس. واش هما كيربحوا؟ واش انا قلت حسام كيربحوا بالقمر؟ كيربحوا على ظهر الناس الفلوس. ايوا راه هادشي تنقول انا دابا، تنقول. هو تيخسرهم الا خسرتو، انا نقول لكم. لا، ماشي كيخسرهم، ماشي كيخسرهم. انا نشرح لهم. باش تخسر تيلعبوا باش تخسر. انا نقول لكم داك code promo، انا تنقولها، هذاك code promo اللي كتدخلوه وكتقمروا على شي فرقه عطاها لكم، هو عنده الرباح ملي كتخسر، حيت كل ما خسرتي تياخذ واحد النسبه. والله القسم ما عنده الرباح، انا قمار قديم انايا، والله ما عنده الرباح. هادشي اللي قلت لك، هادشي ما عندوش رباح في الرباح. البراش ماشي. يعني تيخوركم تيسيكيكم. واش سمعتيني شنو قلت ولا ما سمعتينيش شنو قلت؟ اسمع، غنعاود لك. عاود عاود عاود. قلت لك كيربح هو في ال charge، كيشارجي لك، لا شارجي لك كيدي معاك ال charge من الشركات ديال القمر. يشارجي كيربح. ربحتي كيربح معاك، انت اللي ربحتي كيدي نسبه، خسرتي كيدي مع الشركات ديال القمر نسبه. يعني انا قلت لك ها ملي كيجيبوا الفلوس، يعني هادو ضاربين. وقلت لك partenaire في الشرق الاوسط، عرفت شنو هي partenaire؟ يعني هما اللي كتقول هما اللي. وبعدين دابا صغار هشام. هادشي هشام، هادشي اللي كيديروا فيه زعما، كيجيو الدراري الصغار كيقولوا والله صغار هما هشام. مزيان ولا لا؟ ولا خايب؟ ولكن راه الدولة المغربية منعت الاشارات ديال القمر. يلا بادين هذوك الدراري، راه يلا بادين الصغيورين. دابا انت انا كنقول لك inspiration. ولكن الا الدولة راه جيتي منعت انت تقول الاشارات. اسمع، الا جيتي هشام، المهم دوك الدراري على الصغيورين، هذوك راه وليدات. الدراري تا هو راه عندهم 20 عام المولى. وفهمني. شي واحد راه هشام تيقول مزيان، راه غنخرجوا على امك البراش كامل غيوليو يقمروا واش انا قلت مزيان اخويا الديب؟ واش مهدي اخويا قلت شي ما مزيان؟ قلتيش مزيانه، ما قلتلكش. لا لا. انا شنو تنقول للناس ديما؟ كنقول لهم ما تقمروش، قمر يدير لكم فلوسكم. قمر كراج علان الدراري، كراج خايب. انا هي اليوم الدولي 15، البارح الدولي كذا و30. كراج خايب خايب يحمقوا. اقسم بالله اخويا، الله يعطيني كسيده نتشتت، ما يجمعونيش. لا البارح 30 ولا اكثر واليوم 15، اقسم بالله اله الا الله اللي بغيت. ها انتم سمعوا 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 سمعوا، ها انتم الدراري، شوف شوف شنو قلت انايا 4 ايام قبل، وسمعوا راه دعمني قبل ب4 ايام. سمع سمع سمع. كيضرب عند هذا، كيضرب عند هذا، كيضرب عند هذا، كيضرب عند هذا، ما نقدرش نهضر معاه. علاش؟ داير تصويرته، داير فيديوهات وحط وجهه، كيبان لك، كتعرفوا شكون هو. اما الدائمين اللي مختفيين، تحدى شي واحد يطلع ويدير وجهه ويقول لك ها انا تنضرب، ها انا اخويا، انا ما كنبينش اخويا وجهي. ها انت ريفيلو جا ضرب ديك النهار، كيجي كيدخل كل نهار، ما مش تقدر تقول عليه شي لعبه. تيقول لك انا ها وجهي وهضر من الاول. انا ريفينو ما قلتش كيبيض، ها انتم سمعتوه بودنيكم شنو قلت انا. قلت لك ريفينو ما نقدر نقول عليه والو، ريفينو حاط وجهه، كيدخل كيضرب، دخل ديك النهار ضرب، كيدخل كل نهار عندي ال live، واخا كنهضر على التبيض ما كيتسوقش ليا، وكيدخل كيلوح كل مرة كيلوح لعيبة ويزيد. قلت ما نقدرش قبل ما يدعمني يا صاحبي، يعني هضرتي بقات هي هي، مصداقيه.